وده قاري الحاجات دي في دائره المعارف الاسلاميه الاولى والثانيه. طب احنا نروح فين؟ ده دائره المعارف الاسلاميه الثانيه طلعت هناك اللي عاملها مستشرقين، واحنا بنحاول يا هادي يا رب نبتدي بقى نعمل ايه؟ مجتمعات صغيره كده نقدر نترجم فيها، اشتفتهم اللي بيسموها بالالماني، عشان نقدر بس نعمل شويه ترجمات. ربنا يعيننا. انا عايز بس انوه عن الاصل الاكاديمي المستشرقين. الهجمه الشرسه ابتدت بقوه شديده جدا، بدا من القرن العاشر، وطبعا في القرن ال19 حصلت المأساة كبيره لما 250,000 مجلد يخرجوا من دول الاسلام، من ارض الاسلام، ويروحوا الغرب. اعتقد تقدروا تتخيلوا بدون وجود نسخ اخرى وبدون وجود انترنت والكلام ده، خطوره اللي حصل ده ايه؟ خدوا تراثنا، اتسرق واتباع رخيص جدا. ده غير طبعا المصايب السوداء اللي حصلت بقى قبل كده، حرق مكتبه بغداد وحرق مكتبه قرطبه، وانتم تعلمون ماذا كانت تحمل مكتبه بغداد لما كانوا الخلفاء بيزنوا الاعمال بالذهب. مصائب عظيمه جدا حطت على دماغنا في المنطقه دي، واحنا بنحاول ونجتهد في المنطقه دي. بيشككوا في ايه؟ بيشككوا في كل حاجه. بيشككوا في الرساله، بيشككوا في القران، بيشككوا في شخص سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. يدعوا انه كان مريضا بالصرع. طلعوا كل العيوب اللي ممكن تطلع والتي لا تمت له بالصله، وروجوا لتلك الاكاذيب التي يتم توارثها. التاريخ الاسلامي اتكتب عندهم بطريقه مغلوطه. التاريخ الاسلامي والحضاره الاسلاميه بقت ألف ليله وليله، وهارون الرشيد اللي هو صورته عكس تماما هناك، وعطيل البطل العربي بتاع شكسبير الزهرات رياء، ده خلاص دي استنباط اتعملت علينا وتركز كده علينا ان الشرق ده خامل. المسلمين دول مش نافعين في حاجه خالص. تراثهم تراث لغوي ادبي، هم ده اللي بنفعوا فيه، ما نفعوش في العلم، وده طبعا لا يمت للحقيقه بصله. ارجعوا لو سمحتوا لكتاب الدكتور عمر فاروق والدكتور مصطفى الخلدي، كتاب التبشير والاستعمار، كتاب مهم جدا. والكتاب ده اتمنع مرتين من نشر في سوريا لانه كتاب بيمس مناطق حساسه خالص عندهم، ولكن الكتاب ممكن اعتقد توصلوا له على PDF هتلاقوه على الانترنت ان شاء الله. التبشير والاستعمار، عمر فاروق ومصطفى الخلدي. الازهر كان في محاوله لاختراقه في المنطقه دي، كما اخترق رجال من رجال الادب والفكر زي الدكتور طه حسين والاستاذ احمد امين في كتاباتهم، تم اختراقهم من قبل المستشرقين. ولكن الذي يجب ان نعلمه ان الازهر تصدى بشده لذلك. بس عايز اقول لكم الاختراق مثال صغير قوي للاختراق فتح عينيا، شفت الناس دي بتشتغل ازاي وكنت شايفهم قبل كده كويس، مع اني درست الاستشراق احد المواد التي درستها، ولكن ما قدرتش اشوف مثل حي. مثل حي الدكتور مصطفى السباعي رحمه الله اداه لنا في الثلاثينات. جاء الدكتور علي حسن عبد القادر من المانيا، كان لسه دارس هناك في المانيا، وكان رجع يدرس لهم وابتدى ينقل نظريات المستشرقين. قال لهم اوريكم الاسلام كما لم يراه احد من قبل، كما درسته على يد اساتذتي. ده كلام العهده على الشيخ مصطفى السباعي رحمه الله. وابتدى يتكلم في الاحاديث وفي مصداقيه الاحاديث وفي الجمع وفي التدوين، وبعدين وصل للمنطقه بتاعت الامام الذهبي. فدكتور مصطفى قلق لان هو بيقوض مصداقيه هذا الامام الذي نعده احد حجه في العصر الاموي. فالدكتور مصطفى قلق جدا، قال له منين الكلام ده؟ قال له دي مراجع طبعا جولد سير وشحت، يوسف شحت واجنانس جولد سير، دول اسمين عايزين بس نعرفهم كده ونسجلهم لو سمحتوا، عشان دول مستشرقين صهاينه عملوا شغل حلو قوي، شغل مسبوك، علماء بقى. الراجل اشهر اسلامه جزافا، قال انا اشهر اسلامي وجدرس في الازهر جولد سير، وعمل كتاب ايه اساميهم تاني؟ اجنانس جولد سير، والتاني اسمه يوسف شحت. اجنانس جولد سير ده عمل كتاب تخيلوا سماه اسمه ايه؟ كتاب جولد سير مشهور. ايوه دراسات، شوف دراسات محمديه، دراسات محمديه مش دراسات اسلاميه. خدتوا بالكم بالشغل ده؟
مش اسلاميه. ده جاب ودخل الازهر ورجع هناك، ولحد دلوقتي كرامه لهذا الرجل الله يرحمه مطرح ما راح بنترجم كتاب برضه دراسات محمديه لحد دلوقتي في المكتبه الاسلاميه. ايه ده يا جماعه؟ ده احنا جمال فعلا بقى. يجب ان نتنبه للمناطق الصغيره دي عشان هيجي في منطقه المصطلحات اقول لكم خطوره منطقه المحمديه دي ايه؟ والعقبات اللي بنواجهها ايه في منطقه محمديه لما كله نسخ الاسلام كله وحوله لمحمديه. ف الدكتور مصطفى السبيعي عمل بحث عن ذلك واطلع على مصادر كتير وعمل محاضره حضرها الدكتور علي حسن عبد القادر واطلعوا على هذه المصادر، واقر الدكتور علي حسن عبد القادر بان جلدة سيرة اكيد لم يطلع على هذه المخطوطات التي لم تكن قد ترجمت واصلت حتى وقت. شوف اللعبه دي، شفت الخطر جاي منين؟ طبعا دكتور طه حسين خد كلام مرجليوت في الشعر الجاهلي وحطه زي ما هو. احمد امين، استاذ احمد امين في فجر الاسلام وضوح الاسلام خد كلام جلدة سيرة وحطه زي ما هو. الدكتور علي حسن عبد القادر رحمه الله كتابه نظرة عامة في تاريخ الفكر الإسلامي في كلام حطه ما نسبوش لجلدة سير اللي هو كلام جلدة سير نسبه لنفسه، وده أصح بكتير قوي. والعودة على الدكتور مصطفى السبيعي رحمه الله في هذا الموضوع. يبقى الأكاديمي اللي قاعد عنده هم كبير قوي وهو قاعد على المنصة كده عشان عارف إن كل اللي دارسين قدامه دول دارسين عليك الناس دي. شفتوا الموضوع جاي منين؟ على المستوى الشعبي عندنا الخوف والجهل والإحباط. الناس خايفة هناك من الإسلام. خوف متأصل تاريخه. احنا بالنسبة لنا دي فتوحات إسلامية. هتروح لواحد فرنساوي تقول له موقعة بواتيه طور بواتيه 10 أكتوبر 732 موقعة قضاة الشهداء اللي جيوش عبد الرحمن الغفقي البطل اليمني خرجت من قرطبة عاصمة الأندلس وطلعت عدت جبال بيرنيه ووصلت لحد ما قابلها شارل مارتل بجيوشه وقدر ينتصر على عبد الرحمن الغفقي وكانت مذبحة كبيرة قوي. طبعا هي غلطة لأن المفروض ما يبعدش 900 كيلو عن العاصمة والإمدادات والتموين. ده بالنسبة لهم شارل مارتل ده شخصية أسطورية، ده وقف الإسلامي. الرأس خايفين. العثمانيين لما يوصلوا لأبواب فيينا محمد الفاتح فتح محمد السلطان التركي الكبير عندهم تراث خوف. ايه بقى اللي زود الخوف ده ولخبط الدنيا عليهم اكتر ما هي متلخبطه؟ لان على فكره مش كل الاوروبيين المعيين يعني ولا كلهم مثقفين قوي زي ما متخيلين، ده اغلبهم والله العظيم ناس غلابه بيقروا حاجات على قدهم كده وبيوجهوا بسهوله وبتاع، بس في ناس منهم فطرتهم طيبه يمكن التحدث معهم. فبلاش الهالات، احنا بنشيل هالات عن رموزنا في التاريخ عشان نقدر نشوفهم، شيلوا الهالات على اللي بنتعامل معاهم في الحوار في الغرب عشان نقدر نشوفهم كويس. في ستار من الخوف الكنسي لان طبعا الكنيسه الكاثوليكيه خدوا بالكم انا بتكلم ازاي مهم قوي ان انا اقول الكنيسه الكاثوليكيه في العصور الوسطى هناك عشان ما حدش يقول كده انت بتشتم الكنيسه. لا انا بتكلم عن الكنيسه الكاثوليكيه في العصور الوسطى هناك. الكنيسه اللي كانت بتبيع صكوك الغفران كانت بتقسم الجنه مساحات وتبيع دم الحمام بيبيعوه في ازايز على دم المسيح. خلص اشتغل فلوس، احنا مش فاضيين للكلام ده الشغل بتاعهم. الاسلام بقى خطورته وعظمته ومشكلته كبيره بالنسبه لهم انه بيخلص الانسان من عبوديه العباد وبيحرره من الموضوع ده. الاسلام كما تفضل الدكتور ابو ليلى ليس به كنيسه. الكلمه الصغيره اللي قالها الدكتور دي مهمه جدا، وارجو ان في حواركم مع الغرب تركزوا عليها شويه، لان انت هتقول له 20 مره الاسلام ما فيهوش كنيسه، الاسلام ما فيهوش بابا، الاسلام ما فيهوش كهنوت ولا كانه سمعك، لان ده مخالف لفكره. زي ما انا صعب قوي انا عشان اوصل له الموضوع ده عشان يفهمه وانا بحاول اقول له على فكره الاسلام ليس فيه كهنوت وليس فيه لا فضل لاعرابيين على اعجميين اللي بتلخبط كلنا الناس سواسيه كاسنان المشط والحاجات دي. بقول له انا بشرح للمسلمين على فكره الموضوع انا عارف انه صعب عليك ان انت تتخيله، بس حاول تتخيله معايا. لان انا لما باجي اشرح للمسلمين ان بابا الفاتيكان ده نائب المسيح وهو ظل الله على الارض وخليفه بطرس، المسلم يقول لك يا نهار ابيض نائب المسيح ازاي ده؟
ما هو المسلم شايف المسيح على المسيح عليه السلام ده نبي ومعجزه وكلمه الله والروح القاها الى مريم، لكن الكاثوليكي شايفه صوره ناسوتيه لله.